السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله جيتكم واحد الفيديو جديد اللي هو الشمندر. الشمندر زوين، فيه يعني بزاف ديال الحوايج زوينين للدجاج، فيه كيقوي المناعة وفي نفس الوقت علف اللي هو كيكون تقريبا يعني كدير منه غير شوية وكيعطي بزاف. هاد الشمندر كيتخلط في الماء، كيبقى تقريبا ديرو في الماء، دير واحد جوج كفات ديال يديك وديرو وتغطي عليه الماء على حساب الكمية اللي درتي، وغطي عليه الماء. هو راه تيتنفخ وزوين للدجاج. وهاد الشمندر يعني الا بغيتي ما يعني تستهلكش العلف بزاف، كتخلطو مع بزاف ديال مع الذرة مع الزريعة مع بزاف ديال الحوايج. هانتوما انا ديجا هو درتو هنايا، خليته تقريبا واحد الساعة ونص، ها هو تنفخ وخلطته مع بزاف ديال الحوايج اللي من الزرع، الشعير، الذرة، الزريعة، يعني السيكاليم، يعني هذا سيكاليم بياضة، يعني بزاف ديال الاعلاف اللي كنعطيو للدجاج. انا كنديرهم يعني الا بغيتي الدجاج ديالك يكون في حاله جيده ويكون البيض ديالك يعني مزيان، خاصك ضروري دير هاد الخلطه او الوصفه السحريه للدجاج. هذا السيكاليم ديال البياضه او ديال الديماراج حتى هو كنديروه باش كنعطيو الفلوس وكنعطيو للدجاج ديالنا باش كيكون في حاله جيده وكيكون الامعاء ديالو قابله الحمد لله للهضم. هانتوما هذا السيكاليم ديال الديماراج وفيه السيكاليم ديال البياضه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد للزراعه والدواجن. تابوناو عندي في لاشين ديالي، تباركوا على الجرس. اللي بغى شي استفسار ولا شي حاجه مرحبا والف مرحبا. كمربي او كمبتدئ يعني حنا دوزنا هذه البدايه وعرفنا بان الدجاج خاصو ضروري تهلو. الا تهليتي في الدجاج راه غيعطيك، كون اكيد. هانتوما هذه الوصفه السحريه او الخلطه السحريه للدجاج. هانتوما كما كتشاهدوا الدجاج ديالنا، ما نقولش لكم تيحماق على هذه الوصفه هذه اللي سميتها الشمندر. ويعني الشمندر فيه بعد بزاف ديال الاعلاف هنايا، يعني تقريبا 5 ديال المكونات كنديروهم في هذه الخلطه السحريه وكنقدموها للدجاج في الفطور او في الغداء او في وراء العصر. هانتوما كما كتشاهدوا بعد الدجاجات اللي الحمد لله. وحتى في التسمين الا بغيتي تسمن، هذه هي الخلطه السحريه ديال التسمين. الا عندك الدجاج البلدي وبغيتي تسمنو تعطيه الخلطه. انا راه كنعطي حتى الفلوس. هانتوما كما كتشاهدوا راه كنعطي حتى الفلوس هذا راه عنده تقريبا شي 4 ايام ولا 5 ايام تنعطيه هذه الخلطه السحريه. راه ما نقولش لكم كنعطيه الديماراج في الصباح، ولكن المهم تنخلطيه وكنعطيه حيت هذه فازده ما غاتوحلش ليه. هانتوما راه عندي بزاف ديال الانواع ديال الفلوس هنا. كاين خليط السلالات، كاين نيو جيرسي، كاين لي جورن، بزاف ديال الانواع هما عازلهم لحقاش ما بغيتش نجمعهم باش ما يدابزوش ليا. هانتوما بزاف ديال الانواع كاين الحمد لله على كل حال. هانتوما ندوزو لعند الدجاج ديالنا نشوفوا. هانتوما هادشي راه عطيتو شاط، يعني بان باش تعرفوا بان هاد الشمندر راه فيه فوائد كثيره. ويعني وما يعني العلف هو رخيص في السوق، راه كيدير تقريبا غير شي 70 ريال 3 دراهم ونص، يعني زوين. وفي نفس الوقت كتخلطو مع شي حاجه اخرى مع العلف ديالك. هانتوما شوفوا الدجاج ديالنا الحمد لله. انا غنوريكم الدجاج تبارك الله وسط اللهم زيد وبارك. الحمد لله على كل حال. دومين زوين هذا. هانتوما الدجاج ديالنا الحمد لله. هادو كانوا تقريبا هي فلوس والحمد لله كبرتهم. يعني كنعطيهم مضاد السموم، كندير يعني بعض الخلطات، وصفات طبيعيه. هذا تا هو بلدي كان فلوس. يعني بزاف ديال الدجاج انا مابقاش كنشري شي حاجه سميتها. نقول لكم الاخوان، بعض المرات كتمشي للسوق كتشري دجاجه ولا كتشري فروج كيخرج مريض، كتجيبو الدجاج ديالك كتخلطو كيموت لك كلشي. علاش اخويا دير الفلوس؟ كاين شي حاجه سميتها الفقاصه، كاين الفقاصه التقليديه دير 15 بيضه وانت غادي كتكبر المشروع ديالك بشويه بشويه. جيب واحد 4 دجاجات بلديات، هما راه غير ضروري واحد النهار غيشمخوا لك، غتحط 15 ولا 21 من البيض ديالك. ضروري يكون عندك واحد الديك اللي هو الديك ديالك. وعندي هنا حتى السويكس اللي هو السيماني، انا غنوريه لكم.
ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ها هما الدجاجات ديالنا، كاين السويكس، كاين الفيوم الذهبي، كاين لي جور، المهم بزاف ديال الانواع. كاين عندي في جهه اخرى يعني ما وصلناش للبلاصه. وواحد الحاجه كنشير ليها ديما مع الاخوان هو الماء الاخوان، الماء خاصو يكون نقي. دخلتي العش ديال الدجاج ديالك ولقيتي الماء ديال الدجاج مسخ، يعني خاصك تبدلو، حيت الماء، حيت الدجاج راه ما كيعرفش. هانتوما الاخوان خاص الماء، الا كان عندك الماء نقي، اول بان ما عمر شي امراض غتجيك. نقي الماء ديالك واخا نهار ولا يومين ولا 3 ايام، المهم داكشي على حساب الشرابات اللي عندك. هانتوما الماء هو المهم الاخوان، الله يرضي عليكم. كاين بعض الاخوان كيسولوني كيقولوا لي حكا راه كوليزا الامراض الامعويه وهكذا، راه هي من الماء. الا عطيتي الدجاج ديالك حطيتي ليه ماء نقي غيشربو، كان موسخ راه غيشربو، حيت الدجاج راه ما تيعرف، كيعرف شي حاجه سميتها جال عطش راه غيشرب داك الماء سواء كان موسخ او كان نقي. انت حاول تجنب هاد المسائل هادو وتكون الحمد لله على كل، يعني يكون عندك كل شيء مزيان، ما غي يمرضلكش الدجاج ديالك. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيدي الزراعه والدواجن. وشنقول لكم، ما سخيتش بكم، وتهلاو ليا فراسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. مع السلامه.